السلام عليكم ومرحبا في دروس صباح. وفي هذا الفيديو لي تري امبورطون ان شاء الله غادي نبداو لو موديل ديالنا لو ماناجمنت جينيرال 2. سي ان تري امبورطون تكون ايكونومي، خاصك تكون عارف الماناجمنت وتكون عارف لي تكنيك ديالها، تكون دونك فاهم شنو هي الماناجمنت ان شاء الله باش ما تلقاش شي مشكل في الدومين ديالك. فوالا ايكونومي اي جيستيون سيمستر 2 في لافاك، سوا كنتي كتعرف لي تي اس سوا كنتي كتعرف ليستا، ممكن تستافد من هاد الكور. فوالا برومييرمون غنشوفو لو كونسيبت دو ماناجمنت شابتر 1. الكونسيبت دو ماناجمنت سي ان تري امبورطون، هو اللي غادي تولي فاهم شنو هي الماناجمنت، عارف الماناجمنت علاش كدوي، دونك ما عندكش مشكل. فوالا وهاد الكونسيبت اللي فيه اللي تري ريش وفيه بليزير شوز اللي غادي نشوفو. الكونسيبت دو ماناجمنت كونتيان غنشوفو لانتيغي دو ماناجمنت، شنو هي الفائده ديال هاد الماناجمنت هادي، فاش كتنفعنا. غنشوفو لوريجين دي تيرم ماناجمنت، الاصل من جا هاد لو تيرم ماناجمنت، من جا هاد لو نوسيون هذا. غنشوفو الديفينيسيون دو ماناجمنت، شنو هي الماناجمنت. غنشوفو الماناجمنت بارفوا ارت او سيونس، بعض المرات الماناجمنت كتكون فن ممكن نطعنوه، وبعض المرات تكون سيونس يعني علم. دونك فوالا نشوفو كيفاش وعلاش كتكون ارت وعلاش كتكون سيونس. غنشوفو سانكيامون لا نشوفو نيفو دو ماناجمنت. الماناجمنت كاين بليزيور ماناجمنت، كاين ماناجمنت استراتيجي، ماناجمنت اندستري، كاين بزاف ديال الماناجمنت. دونك فوالا غادي نتعرفوا عليهم حتى هما ونشوفوا الفرق بيناتهم. وكاين ماناجمنت اوبيراسيونيل، دونك غنشوفوا هادشي كامل. خليكم مع الفيديو. لانتيغي دو ماناجمنت في هذا الفيديو ان شاء الله غادي نهتموا بلانتيغي دو ماناجمنت، غنشوفوا شنو هي الفائده ديال هذا الماناجمنت، فاش كتفيدنا. دونك فوالا c'est-à-dire l'importance du management. Donc voilà, voilà, le management est une activité dont la finalité est de conduire une organisation vers la réalisation de ses objectifs prédéfinis. Donc à partir de cette définition, le management c'est une activité, هي واحد النشاط وكيتexerce dans une entreprise, en général dans une organisation. Le terme organisation très large, فيه société، يقدر يكون association، يقدر يكون donc entreprise، donc plusieurs choses هنا. Donc voilà, le management c'est une activité، هي واحد النشاط donc la finalité، donc الهدف ديالو او الغايه ديالو شنو هي، يكوندوير. سي تري امبورطون، هو كيقول لينا هاد الماناجمنت هي اللي كتسير لنا، كدير لنا الجيستيون، كدير لنا الكوندوير دين اورغانيزاسيون، هي اللي كتنظم لينا هذيك لورغانيزاسيون. سواء انتربريز باغ اكزومبل، ناخذ حنا انتربريز توجور لي فونومي، دونك كندويو على لونتربريز. دونك هاد الماناجمنت هي اللي كتسير ليا لونتربريز. هي اللي ما كانش هاد الماناجمنت دونك ما عنديش انتربريز بهذا المعنى هذا، يعني لونتربريز تقدر دير عندي فاي. دونك فوالا ان اورغانيزاسيون دونك كدير ليا القياده ديال هاد لورغانيزاسيون فير فين، باش تحقق ليا لي زوبجيكتيف ديال هاد لورغانيزاسيون باغ اكزومبل ديال هاد لونتربريز هادي اللي حداتهم بريديفيني، اللي حداتهم من قبل. دونك هاد لونتربريز باغ اكزومبل عندنا واحد لونتربريز اكس، لونتربريز اكس قبل ما تبدا حطات واحد لي زوبجيكتيف بريديفيني، يعني سطرات واحد لي زوبجيكتيف الاول، ها شنو خاصنا نحققوا في هذا العام هذا، واحد الشيفر دافير اللي كيقدر استيما بواحد المونطون. دونك فوالا يعني بفضل هذا الماناجمنت هذه ممكن هاد لونتربريز هذه تحقق ليا هذوك لوبجيكتيف ديالها. دونك فوالا شفتوا الاهميه ديال الماناجمنت، كنحاول نركز ونشرح داكشي بالديتاي باش حتى واحد ما يبقى عنده شي مشكل. Donc, ce n'est pas le management. Le management est une activité dont la finalité est de conduire une organisation vers la réalisation de ses objectifs prédéfinis. Donc voilà l'importance du management. Ce n'est pas le management pour les organisations peut être illustré par deux constats. Donc voilà. قال لك هنا الأهمية ديال هذا المانجمنت هذا بالنسبة لي زورغانيزاسيون نقدروا نوضعوها في deux constats اللي هما premièrement le succès des organisations est en fonction de la qualité de leur management. وهذه اللي très important، يعني النجاح ديال هذوك لي زورغانيزاسيون راه بسبب هذا المانجمنت هذا، يعني الكاليتي ديال المانجمنت. واش الكاليتي، واش واحد المانجمنت يعني الكاليتي الجوده ديال المانجمنت، واش واحد الماناجر اللي خدام عندي في هاد لونتربريز باغ اكزومبل واش كيدير الدور ديالو، لكن هو مزيان وعنده واحد لي كومبيتونس، واحد ليكسبيريونس مزيانه،
دونك راه غادي هاد لورغانيزاسيون هادي غادي ترياليزي هادوك لي زوبجيكتيف بريديفيني ديالها. دونك فوالا يعني هاد الماناجمنت هادي كل ما كانت الكاليتي ديال هاد الماناجمنت مزيانه كل ما كانت عندي هذيك لونتربريز ناجحه مزيان. علاش؟ لان كل ما كانت السير في لونتربريز مزيان كل ما راه دونك ما غاديش يكون مشكل. غنشوفوا هاد الشيء مزيان ان شاء الله. بلي هنا تري امبورطون بلي دو 90% كيقول لك هنا دي فايت دي زورغانيزاسيون سون دو à l'incompétence et à l'inexpérience des managers. هنا كيقول لك اكثر من 90% ديال الافلاس ديال هاد لي زورغانيزاسيون بسبب اش؟ بسبب ما كيكونش عنده واحد لي كومبيتونس. يعني هاد الماناجر هو اللي كيدير ليا الجيستيون في لونتربريز باغ اكزومبل. دونك فوالا يعني هذاك الماناجر ما كيكونش عنده واحد لو كومبيتونس مزيانه وما كيكونش عنده واحد ليكسبيريونس مزيانه. دونك سيغ اي سيغتان كيقول لك 90% هذيك لونتربريز غادي دير فايي. وهنايا عطاونا احصائيه بانه 90% من الفايي ديال دوك لي زورغانيزاسيون سوا اسوسياسيون سوا اللي كان دونك فوالا سوا اسوسياسيون سوا اللي كان دونك بسبب هاد الفايت ديال هاد دونك فوالا دونك بسبب لانكومبيتونس و لانكسبيريونس ديال الماناجر ممكن لونتربريز دير عندنا فايت. علاش؟ ما كيكونش واحد البون جيستيون كيكون موفيز جيستيون في لونتربريز. دونك فوالا l'intérêt du management, toujours l'intérêt du management. Donc le management est lié au travail collectif. De ce fait, les hommes se regroupent pour réaliser les objectifs qu'ils ne pouvaient pas réaliser isolément. Donc هنا الماناجمنت الا بغيتي الماناجمنت نجح لك دونك خاصك تكون واحد الماناجر اللي هو اسوسياتيف و اكسبتابل. اسوسياتيف سي تري امبورطون هي لو ترافاي كوليكتيف. لو ترافاي كوليكتيف خاص تكون عندك مع العمل الجماعي تكون اجتماعي كيف ما كنقولوا ما تكونش عندك مع لا سوليتي. دونك فوالا في الماناجمنت راه لي او ترافاي كوليكتيف. دونك في واحد لونتربريز باغ اكزومبل كيكون عندي لي زوفريي خدامين دونك باغ اكزومبل كيديروا البرودكسيون ديال واحد دون زين اتولي كيديروا البرودكسيون ديال واحد برودوي اكس. دونك فوالا هما مجموعين وكل واحد كيدير واحد الطاج ديالو كل واحد كيدير واحد الطاج ديالو مي كيكون بيناتهم واحد الكونتاكت ماشي كيكون كل واحد ومديها. دونك فوالا انا باغ اكزومبل كنركب واحد البياسه دونك انت كتجي كتعاود تركب مورايا دونك راه خاص يكون بيني انا واحد التواصل. دونك بحال هكا لو ترافاي كوليكتيف اللي كيجمع بيناتي هو الماناجر اللي كيدير ليا الجيستيون كيدوي مع الكونطابل اللي كيمشي يدوي مع لي زوفري كل واحد كيعطي المهام ديالو. دونك فوالا هي لو ماناجمنت لي او ترافاي كوليكتيف سي تري امبورطون. هاهي هذا مع العمل الجماعي. دو سو في لي زوم دونك سو غروب بور رياليزي كيتجمعوا لينا دوك الناس اللي كاينين في ديك لونتربريز بواحد لوبجيكتيف ديال لونتربريز. ماشي كل واحد عنده لوبجيكتيف ديالو لا هذاك الشيء كامل كيديروه هما كل واحد كيدير واحد طاش بور رياليزي لي زوبجيكتيف ديال لونتربريز كلشي بسبب واحد لوبجيكتيف لي زوبجيكتيف فينال اللي هما لونتربريز réaliser donc les objectifs les prédéfinis اللي سطراتهم في الاول. دونك فوالا ils ne peuvent réaliser هاك كيقول لك كيف ما قلت دابا ماشي كل واحد ايزوليمون ما كيترياليزاوش دوك لي زوبجيكتيف ايزوليمون يعني كل واحد وكيشوف غير المصلحه ديالو. دونك فوالا كتكون واحد لانتيري جينيرال هي ديال لونتربريز او بيان اون جينيرال ديال لورغانيزاسيون. ils répondent ainsi la manière optimale de réaliser un travail commun. يعني الطريقة الأفضل أو الأمثل يعني اللي كتكون الأمثل de réaliser un travail commun باش نحققوا واحد العمل جماعي مشترك. La mobilisation des volontés et l'énergie individuelle. ويكون عندي واحد الدوران يعني واحد التحرك واحد الموفمون ديال الفولونتي ديال التطوع يعني ديال دوك لي زوفري اللي خدامين في لونتربريز باغ اكزومبل وخاص تكون عندهم واحد لينيرجي واحد الطاقه انديفيديوال شخصيه. كل واحد عنده واحد لينيرجي كتحفزو باش انه يعني يدير العمل ديالو. دونك فوالا توجور
في l'intérêt du management. Le management est un métier. ممكن نقول le management est un métier يعني حرفة. C'est-à-dire une pratique qui regroupe un ensemble de savoir-faire technique et relationnel. Donc le management نقدروا نعتبروها انها حرفه. علاش؟ لانها واحد البراتيك اللي كيتمارس. كتولي بحال دابا باغ اكزومبل داك الماناجر كيولي يدير واحد البراتيك. كيجي عندك انت كونطابل كيقول لك اش دير واش دير. كيجي عندك دونك خاصو يعرفك مثلا انت واش راشقه ليك ولا ما راشقاش ليك. هضرت ما راشقاش ليك دونك غادي موتيفيك. خاصو يموتيفيك اوبليغاتوار عليه موتيفيك. علاش؟ الا موتيفيك غير في الصالح ديال لونتربريز باش تعطيك طار باش تعطي في الخدمه ديالك ان انسومبل دو سافوار فير. دونك شنو كتعرف دير؟ هاد سافوار فير كاين سافوار فير و سافوار اتر. سافوار فير هو داكشي اللي كدير ودي تكنيك كيكون واحد لي تكنيك اللي عند هاد الماناجر هذا اي ريلاسيونيل والعلاقه ما بينه وبين لي زوفري. دونك فوالا هادشي اللي كاين. Il permet de garantir une utilisation efficace des ressources pour créer de la valeur. دونك كتضمن ليا هاد الماناجمنت هادي استخدام الامثل يعني الافيكاس الفعال ديال هذيك لي ريسورس سوا لي ريسورس ايمان يعني الموارد البشريه يعني ستادير الناس اللي خدامين سوا لي ريسورس دونك فوالا لي ماتيير بروميير اكسيتيرا بور كري بهدف انه ننشئوا واحد لا فالور اللي هي لا فالور اجوتي اللي ديجا شفناها في الماناجمنت اس 1. دونك فوالا ايفاليي وهكذا. والماناجمنت شنو هي ايفاليي ديريجي فورمي موتيفي اي ريكومبونسي. هي كدير واحد الاستيماسيون واحد التقييم وكدير واحد ديريجي كديريجي في لونتربريز ستادير كدير جيستيون وكتفورمي كتشكل لي جروب وكتموتيفي. ضروري من الموتيفاسيون كتموتيفي لي زوفري اي ريكومبونسي اعاده تكميل يعني شي حاجه ناقصك تكملها في لونتربريز. دونك فوالا كي et faire progresser les ressources humaines et l'organisation. Donc voilà كتحاول تكري ودير واحد سميتو واحد لي ريسورس ايمان اللي يكونوا مزيانين. دونك فوالا هنا لي ريسورس ايمان هما لي زوفري اللي غادي يجيو يخدموا عندنا في لونتربريز خاص يكون عندهم دونك فوالا كتحاول انت تعاون معاهم باش يكون عندهم واحد الموتيفاسيون واحد الانرجي مزيانه وحتى بالنسبه لورغانيزاسيون. دونك فوالا هادشي اللي كاين. دونك هنا سي ان تري امبورطون لانتيغي دي ماناجمنت. لانتيغي دي ماناجمنت 4 غنشوفو ان ماناجمنت ايديال. غنشوفو الماناجمنت ايديال سي ان تري امبورطون. الماناجمنت ايديال تعرفوا شنو هي سو كاركتيريز بار l'atteinte des objectifs établis, l'efficacité et une utilisation prudente des ressources de l'organisation, l'économie et le rendement. غنشوفوا هادشي دابا. دونك الروندمون اي ليفيكاسيتي دو ماناجمنت. شنو هو المردود؟ دونك الروندمون هو المردود والافيكاسيتي هي الفعاليه ديال هذا الماناجمنت هذا. يعني نشوفوا الروندمون غنقيسوا الروندمون غنميزيريو الروندمون والافيكاسيتي ديال الماناجمنت ونشوفوا الماناجمنت ايديال اش كتعني. سي تري امبورطون تعرفوا الماناجمنت ايديال. دونك فوالا الماناجمنت ايديال لاش كتهدف اون فيز كنوليو حنا انا باغ اكزومبل كماناجر في لونتربريز كندير جيستيون في لونتربريز. دونك فوالا شنو on vise les bons objectifs et bonne utilisation des biens des ressources. دونك فوالا كنهدف انني نحقق واحد افضل الاهداف اي سي تري امبورطون avec l'utilisation bien les ressources ونستعمل احسن دوك لي ريسورس. دونك كنشد دوك لي ريسورس ايمان الناس خدامين. دونك فوالا خاص يكون عندي غادي مزيان وحتى لي زوبجيكتيف غادي كيتحققوا مزيان. الا كان هادشي هاد دو كونديسيون متحققين راه هادي الماناجمنت ايديال. شنو هي الماناجمنت ايديال؟ لي بون اوبجيكتيف افيك ليتيليزاسيون بيان لي ريسورس. هادي هي الماناجمنت ايديال. دونك فوالا غادي نشوفوا هنايا سي تري امبورطون لو روندمون ايتيليزاسيون دي ريسورس سوا كيكون فيبل سوا كيكون الفي. دونك فوالا غنشوفوا اش كيكون فيبل فوق اش كيكون الفي. كيكون الفي طالع هاد روندمون ايتيليزاسيون دي ريسورس. ايتيليزاسيون دي ريسورس ممكن كندوي على الريسورس سوا ريسورس ايمان سوا لي ماتيير بروميير ايتترا. دونك فوالا هنا كيكون الفي علاش اون فيز لي موفيز اوبجيكتيف مي اون ايتيليز بيان لي ريسورس. ملي كنوليو واخا لي زوبجيكتيف اللي كنحققوهم راه موفيز اوبجيكتيف ما مزيانيش
دونك فوالا مي كنستخدموا لي ريسورس مزيان. علاش الغوندمون ديال ليتيليزاسيون دي ريسورس؟ ملي كندوي على ليتيليزاسيون دي ريسورس اوبليغاتوار خاص تكون عندي بيان لي ريسورس، ليتيليزاسيون بيان لي ريسورس، ما كيهموناش لي زوبجيكتيف. كيكون هنا الغوندمون الفي وكيكون فيبل ملي اون فيز كنوليو كنهدفوا لي موفيز اوبجيكتيف اي اون غاسبيل لي ريسورس. كنوليو كنهملوا لي ريسورس وراه او ميم طون كنهملوا لي زوبجيكتيف، وهذا الشيء راه ما كتمناه حتى سميتو حتى اورغانيزاسيون. دونك فوالا حتى اونتربريز ما غادي تتبع هذه. دونك فوالا و هنا دونك فوالا غادي نشوفوا فوقاش كيكون الفي وفوقاش كيكون فيل. شنو هو ليفيكاسيتي دي ماناجمنت؟ هنا غادي نشوفوا شفنا الغوندمون، دابا غنشوفوا ليفيكاسيتي دي ماناجمنت والرياليزاسيون دي زوبجيكتيف. دونك فوالا هنا اش كنلاحظوا الموفيز اوبجيكتيف. دونك كتكون عندي نشوف موفيز اوبجيكتيف، دونك هنايا الافيكاسيتي دي ماناجمنت رياليزاسيون دي زوبجيكتيف تكون فيبل. دونك هنا غادي نجي نشوف الفي. علاش الفي؟ باسكو لي بون اوبجيكتيف اون فيز لي بون اوبجيكتيف مي اون غاسبيل لي ريسورس، ما كيهموناش لي ريسورس. دونك احسن لي زوبجيكتيف هنايا هما اللي كيهمونا. دونك غادي تكون عندي الفي افيكاسيتي دو ماناجمنت الفي. دونك اللي خاصكم تاخذوا معايا هنايا تسمع الافيكاسيتي دو ماناجمنت. دونك افيكاسيتي نعرف الرياليزاسيون دي زوبجيكتيف، خاص يكون عندي رياليزاسيون دي بون اوبجيكتيف. سيتحققوا عندي دوك لي زوبجيكتيف اللي سطراتهم لي بري ديفيني ديال لونتربريز اللي سطراتهم في الاول. نسمع الغوندمون ايتيليزاسيون دي ريسورس، خاص يكون عندي ما كيهمنيش لي زوبجيكتيف مي كيهمني لي ريسورس تكون واحد ايتيليزاسيون دي ريسورس اللي مزيانه. والماناجمنت ايديال اللي كتجمع ليا ما بين الغوندمون. الماناجمنت ايديال سي ان تري امبورطون تعرفوا دي. الماناجمنت ايديال هي اللي كتجمع ليا ما بين الغوندمون utilisation des ressources والefficacité de management réalisation des objectifs. donc كتجمع ليا ما بين الغوندمون والefficacité de management. هذا هي الماناجمنت ايديال اللي كنلاحظوا فيها البون اوبجيكتيف اي utiliser bien les ressources. donc voilà كنتمنى تكونوا فهمتوا معايا الماناجمنت ايديال سي ان تري امبورطون. ولا جمعتي ما بين هذا الماناجمنت ايديال لونتربريز اللي كانت عندها شي ماناجمنت ايديال لونتربريز اكس، دونك هاد لونتربريز اكس راه غاديه مزيان ما عندهاش مشكل. ماشي بحال لونتربريز اللي كان عندها غير الغوندمون بوحدو، دونك يكون عندها سميتو راه غادي مزيان الاستعمال ديال لي ريسورس مزيان، مي هاد الاستعمال ديال لي ريسورس ما كيعطيش واحد ليفيكاسيتي ديالو. يعني ليفيكاسيتي ديالو صادق ما كيعطيش واحد لي زوبجيكتيف ديالو، يعني ما كنستافدوش منه. واخا عندنا الايتيزاسيون ديال ريسورس مزيان مي ما كنستافدوش منه. راه شرحت مزيان الحمد لله. كنتمنى جيسبر تكون هادشي كلير وتكونوا فهمتوا هادشي. دونك فوالا سي ان تري امبورطون. الموديل زوين بزاف، خاصك غير يعني تحب الحاجه وتموتيفا باش تقرا الحاجه. مي كتلقى صعوبه عادي في الاول حيت شي حاجه جديده عليك، دونك مع الوقت غادي تولي هادشي يجيك شي حاجه اللي عاديه. دونك فوالا هاد الماناجمنت راه ارت وفن، نشوف هادشي كامل ان شاء الله. دونك فوالا هي ديال الماناجمنت ايديال. فوالا هنا غادي نشوفوا لانتيغي دو ماناجمنت 4. دونك فوالا ركزوا معايا هنايا. لو ماناجمنت فيز efficience et efficacité, c'est très important. Le moyen efficience. Le moyen efficience, moi, je sais efficience. Efficience, c'est-à-dire النجاح ou l'efficacité الفعالية. نشوف الفرق ما بين النجاح والفعالية pour le management في l'entreprise. Donc voilà, le moyen efficience يعني الوسائل اللي كنديروا بهم هذيك النجاح شنو هما؟ l'utilisation des ressources. استخدام ديال دوك les ressources. Donc voilà l'objectif. احنا نشوفوا هاد البيرت كونترولي كيفاش الفان افيكاسيتي. دونك فوالا هنايا الاكومبليسمون دي زوبجيكتيف، اكومبليسمون دي زوبجيكتيف والرياليزاسيون ماكسيموم. وغنشوفوا الافيكاسيتي والافيسيونس. دونك باردون. دونك فوالا الموين افيسيونس. الافيسيونس هي النجاعه والفعاليه. شنو الفرق بالعربيه بين النجاعه والفعاليه؟ الفرق هو هاد النجاعه هذه هي اللي كيكون عندي واحد الاستخدام الامثل ديال دوك لي ريسورس في لونتربريز. مي افيكاسيتي هي انني خاصني نرياليزي لي زوبجيكتيف ديالي، نكمل ماشي نرياليزي باردون اكومبليسمون يعني نكمل لي زوبجيكتيف ديالي. دونك فوالا والاوبجيكتيف ما بيناتهم بجوج. هنايا كان بيرت، هنايا ما كنهتموش بالكونترول، كنقدر نفقد هنا الكونترول بيرت كونترولي
مي هنا الرياليزاسيون ماكسيمال خاصها تكون عندي في لي زوبجيكتيف بالنسبه للافيكاسيتي. دونك الافيكاسيتي الافيسيونس النجاعه خاص يكون عندي الاستخدام الامثل دوك لي ريسورس، سواء لي ريسورس ايمان سواء لي ريسورس يعني ماتيريال، دونك بحال الماتيير بروميير كيف ما قلت. مي هنايا افيكاسيتي خاصني نكمل دوك لي زوبجيكتيف ديالي اللي انا باغ اكزومبل رياليزيت مسطر انا غادي نحقق واحد الشيفر دافير ديال 5000 لا فان دو لاني، دونك ما رياليزيتوش العام الاخر خاصني نكملو. دونك هذه رياليزاسيون ماكسيمال خاصني نعاود نكملو، نقدر نحاول نحقق اقصى منه. دونك فوالا هادشي اللي كاين هنايا في هذا الفيديو هذا غنسالي هنايا. دونك فوالا في لا ديرنيير فيديو غنشوفو لوريجين دي تير ماناجمنت. دونك فوالا جيسبر تكونوا فهمتوا. ما ننساش ابوني، خلي لي شي كومونتير تحفيزي، دير لايك. شكرا للمشاهده.